السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدايرين مع الصحه؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير. وانتم معايا في هذا الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم. لاول مرة كيشوف هذه القناة يشترك ويفعل الجرس باش دائما يتوصل بكل ما هو جديد. ونكملوا وندخلوا ونقولوا عتقوا ولا شنو نقولوا، واك واك عباد الله. والله خوتي الى هادشي هذا وعرفتي ولا وانا يدا يا خوتي قرباله، والله الا لا يدا قرباله. كل واحد وكيلغي بالغاه، كل واحد وكيقول شنو اللي بغى، كل واحد يقول الكذبة ويتيقها. اللي كيقول لك لا راه خلاو الناس بالجوع، اللي كيقول لك وهادشي راه حنا شفناه بعينينا. وهما دابا هما اللي ما بغاوش يتيقوا، هما اللي ما بغاوش يصدقوا داكشي دايز زوين، ما بغاوش يدخلوها لعقلهم. صراحة ما عندي ما نقول في العرس ديال هذا ولد اليزيد خو محمد، داز عرس زوين. داك المناسبة اللي صراحة كتحس بها اللمة ديال العائلة، العائلة اللي تيكونوا مجموعين مع بعضياتهم، يعني كتحس براسك انت كتفرج فيهم وانت عايش معهم داك الاجواء اللي زوينة، اللي الاحترام كيبان ليا فيهم. كيخافوا، كيتقوا الله، كيخافوا من الله سبحانه وتعالى، يعني كيحترموا، يعني بزاف د الحوايج اخوتي اللي كيبانوا ليا في دوك الولاد اليزيد. صراحة ما عندي ما نسالهم، تبارك الله عليهم والله يحفظهم لباهم. وحتى العريس الله يكمل عليه والله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. حتى العريس اخوتي كيبان ليا الفرحة خارجه من عينيه. بعد الوحدين اللي خارجين، العريس قال لك ما راضيش على داك الشيء اللي داير ليه باه، بغى العرس وبغى والعريس كون ما راضيش غادي يخرج العريس هكاك فرحان وغادي يضحك وغادي ناشط الله يهديكم، الله يهديكم يا بعض الناس، الله يهديكم، الله يهديكم. الناس تتقلب على الحسنات وتبغي تشري الحسنات، وانتم يا عا كتسمعوا الكذبة وتطيقوها وتخرجوا تبلبلوا عليها وتخرجوا تبداو تقولوا على اللي جا فمكم. قولوا صراحة المناسبة ما عندكم ما تقولوا فيها. اتفرجت في الفيديو من الاول حتى الاخر، حتى النهاية ديال اخوتي داز كله فرحه كله نشاط، الماكلة كلشي كاين، الحلوة موجودة تبارك الله. والناس اللي تتقول لك الحلوة ماشي حلوة، صايبها هذا ولا صايب، المهم حلوة كتبقى حلوة، حلوة كتبقى حلوة، فهمتوا؟ يعني هذيك حلوة وهذيك حلوة، المهم هذيك حتى هي راه كتبقى حلوة، حتى هي بريستيج، راه حتى حنا عارفين من البريستيج من اللي ماشي البريستيج. المهم حلوة زوينة، مناسبة زوينة تبارك الله، كتحس براسك ديك اللمة ديال العائلة كاينه. حتى الاحترام ما بين الخوت كيفاش كيبان، فهمتوا كيفاش كيبان ما بين الخوت ديال ولاد اليزيد مع بعضياتهم، يعني الاخ الصغير كيحترم خوه الكبير. هادشي كاع ما كنشوفوه حنا عند بعض الناس اللي كيخرجوا كيعطيونا واحد المحتوى اللي ما كيبان لينا لا احترام ولا والو، كيبان لينا النفاق. واحد كينافق الاخر، يكونوا كيبان سبحان الله في الوجوه، شفتوا؟ يعني في الوجوه اخوتي كتبان في الواحد، في الوجوه كتبان فيه النفاق. يعني اي واحد بحال كتكون معاشرو وعارفو، يعني وغير وقف معاك يبان لك من طريقه الهضرة ديالو ولا شي حاجة كتعرف داك الانسان راه منافق، راه غير كيبدا يهضر وصافي، غير كيبدا يهضر وكيبدا ينافقك ويبدا يجاملك على حساب المصلحة لا غير. شتي المنافق تيكون باين باين. كاينين بعض الناس اللي قال لك لا وهو حقه ما حقه، ما عنده ما يصور، هذاك الشيء كامل وما عنده ما يصور. تبارك الله الخير مولانا، علاش ما عنده ما يصور؟ خصو يشد الناس تشطاح، خصو يشد الناس البرانيين، خصو يشد تبارك الله اللي تيتقولوا ما معاه لا حباب لا والو، الناس معاه وتبارك الله معاه وليداتو، واقفين معاه وليد، عامرة الدار بولاد ولادو، بعيالات ولادو، تبارك الله بالعائلة. المهم اخوتي المناسبة ما عندكم ما تعيبوا فيها، ما عندكم ما تقولوا. صراحة داكشي زوين، ما عندكم ما تقولوا، والله العظيم ما عندكم ما تقولوا. الناس اخوتي كلات غير البسطيله وخرجت بغات خرج ليها العقل، كلات البسطيله وخرج ليها العقل. اما واقيلا كوكله والنص حولي ولا الحولي مشوي، واك اش غيديروا؟ كره البلباله نايضه، والله العظيم كره البلباله نايضه. هذا غير بسطيله، البسطيله واش دارت فيهم. اما كو كان البسطيله والفلو داك ال dessert اللي داروا. داك ال flou صافي في داك ال dessert وداك الديكور وداك الزواق. ايوا والناس خرج ليهم العقل، حيت تيسحاب ليهم داك الشيء ما عمرهم شافوه الناس. داك الشيء راه عند الناس عادي، داك الشيء تا هو راه بسيط، راه عادي. حنا اللي كنحسوا بشي واحد كيعطي واحد التكبر وواحد هذا، خصو يعطي كثار من داك الشيء، خصو يعطي كثار من داك الشيء. اما لا كان غير بحال داك الشيء اللي نتوما خارجين فارعين لينا راسنا به، هذاك الشيء راه عادي وبسيط، عادي وبسيط. حنا تعوضنا مع محمد والراضيه بديك البساطة ديالهم اللي نتوما ما بغيتوش تقبلوها، قلتوا البساطة هي الجوع. حنا ما كنشوفوا لا جوع لا والو، كنشوفوا الخير تبارك الله، ال dessert مدفق، اللحم، الحلوى، الفاكهة، كلشي موجود الحمد لله، ما شفنا حتى حاجة. وماشي كنافق ولا شي، داك الشيء راه كنشوفو انا في الفيديو ديالهم، داك الشيء كيبارطاجيوه معانا، فهمتوا؟ داك الشيء كيبارطاجيوه معانا. انتوما اللي خارجين دابا وكتكذبوا، انتوما خارجين كتكذبوا. حنا الطرف الاخر راه نهار اللي دار انا بعدا خرجت وما كذبتش، فهمتوا؟ انا خرجت وما كذبتش، انا قلت داك الشيء اللي دار زوين عجبني. ولكن باش تزيدوا فيه نتوما وتبقاو تقولوا دار ال top ولا دار ال high ولا دار داكشي عادي وبسيط. كونوا واقعيين وكونوا صريحين. كاينين بعض الناس اللي خرجوا والماكله باسله وهذه، انا كنت قلت لهم الماكلة راه ما دقناهاش باش نحكموا عليها واش باسله ولا بنينه، داكشي فعلا داز زوين. ولكن باش نخرجوا كناس مشاو معروضين وذاقوا ديك الماكلة ولا ذاقوا ديك البسطيله وخرجوا بداو يلمحوا وبداو يزيدوا في داك الشيء، لا يعني ما نزيدوش فيه بزاف. راه حتى هذوك الناس محمد والراضيه حتى داك الشيء داز عندهم زوين، كتحس بديك اللمة العائلة، كتحس بديك اللمة ديال الحباب. هي في واحد القضية، حيت شفت واحد الفيديو كتقول الوالدين ما حضرش الوالدين. شوفوا نكون معكم صريحه، والدينا تاج فوق ريوسنا، والدينا تاج فوق ريوسنا، ونديروا ليهم داك الشيء اللي بغاو، يعني ما نعصيوش الوالدين ديالنا، ولكن ماشي نعصيو الله ونرضيو الوالدين ديالنا، فهمتوا؟ يعني راه الوالدين عندهم واحد الحدود، يعني ما نقدروش مثلا نديروا نرضيو الوالدين ديالنا بواحد الحاجة باش حنا نعصيو راسنا ونعصيو مع الله سبحانه وتعالى، فهمتوا؟ هادوك كيبقاو والدين في اللي بغاوها، اللي ماشي زعما اللي بغاوها، اي حاجة بغاوها، فهمتوا؟ راه ماشي اي حاجة بغاوها، يعني داكشي يكون عنده حدود. والدينا تاج فوق ريوسنا، مهم والدينا، هادوك والدينا كيبقاو الوالدين ديالنا. ولكن الوالدين ديالنا ملي كيوليو كيبغيو شي حوايج اللي نقدروا حنا نعصيو امورنا مع الله ونرضيو الوالدين، هنا لا، هنا خوتي ما نكونش انا متفقه معاكم. اما باش تخرجوا نتوما وكتقولوا لا راه العقوق، ما شوفوا نكونوا واضحين، راه ما كيخرج. راه حنا كنشوفوا ناس دابا اللي كتخرج حاشا واش تقولي ليهم ناس هادوك، شفتوا؟ انا ضد هادوك الناس اللي خرجوا مثلا ويبداو يعايروا في والدهم، ولكن هاد السيد ما كيعاير ما كيسب ما داير يوتيوب ما حتى حاجة، وانتم عاطينه.